السلام عليكم. كشفت تقارير إعلامية مغربية أن الرباط تمكنت من الوصول على أحدث أنظمة الدفاع الجوي الإسرائيلي المعروفة بنظام سبايدر، الدفاع القوي الذي يوصف بكونه قاهرة طائرات انتحارية درون في صفة عسكرية جديدة من تل أبيب. ذكر تقرير نشرته صحيفة الأيام 24 المغربية اليوم أن القوات المسلحة الملكية المغربية وفي محاولة لتعزيز أنظمة دفاعها الجوي المتوسط وبعيد المدى تخطط لزيادة أنظمة وتجويد فعالياتها لتصبح المملكة ضمن البلدان الخمس بالمتوسط الأقوى دفاعيا. وفق الصحيفة فإن حزم المغرب وصفقة المضمونة سبايدر الدفاعي القوي سيأتي بحثا عن تعزيز القدرة عن صد جميع التهديدات الجوية بما في ذلك الصواريخ البلاستيكية، كما أن لديها القدرة على الاشتباكات مع أهداف متعددة للتعامل مع الهجمات المشبعة التي تنفذها الطائرات بدون طيار الانتحارية.